عليكم شباب، شلونكم وش اخباركم؟ وياكم حسن التميمي، ورجعنا لكم بلعبه جديدة واسمها المواجهه. فاللعبه بصراحة تشبه كاونتر الجزء الثاني. فاللعبه حلوة وبيها بس اونلاين، يعني ما تقدر تلعبها بدون نت الا انترنت عندك. فالمهم ندخل لنا game هسه احنا. فانصحكم بتحميل اللعبة من سوق بلاي اسفل الفيديو تلقوها اذا تريدون تحملوها. يعني اللعبة تقييمها، يعني انا قلت لكم قيموها 10 من 10، يعني اللعبة تستاهل تنزيل وحلوة همين. فندخل game هسه احنا، وبالعربي هم كاتبين مثل ما قاعد تشوفون مسلسل وما اعرف شنو هاي قاعد يوزعون. فاللعبة حلوة، يعني على كيفكم ويانا، على كيفكم ويانا. كتني صاعد فوق، ما تقول لي شبيك. فبيها ثغرات هاي اللعبة همين، يعني يقدرون يصعدون فوق ويتسلقون جوا القاع ينزلون. فتعديلات يراد لها، انا اقول لكم بس اللعبة حلوة يعني. ابلع ابلع. رميت علي بس يلا عادي، يعني انا من ادخل game كذا كتل اذا ما صور فعادي يعني. تعال تعال انت، تعال لي. قاتلين؟ لا ما قاعد يبلع. فنحاول يعني نفتر لهم. فاللعبة شباب تشبه كاونتر، تشبهها يعني تشبهها كاونتر، ما تقول له صابها من زمان. قاتلين يعني ورا القاع قاتلين، ماكو لعبة ما خربتوها. والله لو انزل لكم عراقي. كتلة صعب يا عافية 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 بالسبع. فبيه هواي يعني مراحل، يعني غير مراحل تقدر تختار. كتني فوق صاعد بدغرها، انا قلت لكم. وخر. لا ابلع. اللي بعده وينه؟ رميت علي كارد القندرة، صارت فوق القندرة. يلا عادي، شو نسوي لهم؟ وينه؟ صديق وخر. اللي وياي يعني اللي واقف 20 يعني ما يعرفون يلعبون. نوب من كتني، يعني كتني من ورا. بس هاي المرحلة اعتقد انا جربت جميع المراحل، بس هاي المرحلة بيها ثغرات، فبعد دخلت فيها صور شو اسوي؟ استلم نعلى على ابوك، ترى هذا مريكي مو تقولون عربي، يعني مو عربي، لو عربي ما اسب احترمه. لا. 2 على 1. استلم، يلا عادي. فالحلقة الجاية يا شباب نلعب لكم بالسلاح الجيسي. يراوق لواعيب يعني محترفين. قتالته من بعيد. صار لي سار ما عليك ابن الكلب. جماعتي 3 هنا ولا واحد يعرف يكتله. ابلع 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 يراوق بيه. وقتك تسحب ترلهم. وينك؟ تعال. دميت الدم وما يموت. إذا يقول هكر. واخر واخر واخر. ما ابيكم خيار. ابلع. جماعة لو ينزلون انتهى الوقت. واللي هنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى الفيديو نال اعجابكم. فالمهم شباب تعمل لعبة اسفل الفيديو، واذا تردون استمر على اللعبة وصلوا لها الحلقة 100 like، وجايب لكم مفاجأة كلش حلوة. واليوم يمكن احتمال اذا وصلنا الحلقة اقل شيء يعني 100 like قبل 4 ساعات، يعني صار 4 ساعات وما وصلنا 100 like. فايش راح اسوي؟ راح انزل لكم حلقة على فاست يعني بيها اخبار كلش حلوة تفيدكم. فاذا تردون وصلونا على حلقة 100 like، واليوم ننزل لكم اخبار عن فاست راح تفرحكم وتقهر الهكر. كان معكم حسن.